زادا كيما كارت بوستال نتاع تونس معناتها نتاع لي كرياتور. فيغ اسامبل معناتها كل شيء معناتها في الثقافة معناتها كيما التابلو ولا كتبة ولايف ستايل كيما نقولوا. Mon livre est en Mooja, il a peut-être en 2017, d'une peut-être ma hache créateur. Donc, je suis en train de faire je suis en train de faire